السلام عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. جمعه مباركة. اليوم غنحط لكم فيديو ديال باركي، واحد الباركي في وجده زوين بزاف والمناظر يا سلام، خصوصا هنايا في غروب الشمس. كتشوفي الشمس سبحان الله العظيم قريبه كتصغر وكتكبر هكا، كتسيح على سميتو على الطبيعة، واحد المنظر يا سلام. الناس كيديروا تما تصاور وفيديوهات ملي كتكون غروب الشمس، شوفوا كيفاش كتكبر وكتصغر سبحان الله العظيم. عجبني المنظر بزاف وباركي نقي والمناظر زوينين بزاف. الناس كتمشى مع العائلة، مع الاصحاب والاصدقاء تما. كاينه رقابه يعني شديدة على النقاء وعلى اي حاجة، يعني كاين الاماكن بحال ملي كيسقيو هكا ما تقدريش تدخلي لداخل في ديك الطبيعة، يعني في ديك كيفاش كيسميوها الربيع ملي كيسقيو ما تقدريش يعني تدخلي، كتمشي غير مع الطرقان هكا على جناب يعني وكاينين الكراسات جلسي تاخدي معاكي شي حاجة ولا شي حاجة يعني تشربيها ولا تاكليها. المنظر يعني غزال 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 بزاف. كنا كنمشيو تما في العشية، وكان يعني كنتمشاو شوية ومن بعد كنمشيو نشربوا القهوة في العشية، حيت تما ما كاينينش القهاوي ولا restaurant لداخل، غير ديال المشية. وكاين الاماكن فين كيلعبوا الدراري او الاطفال الصغار. المهم نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، وخليكم ان شاء الله حتى الاخير. نتمنى تبارطاجيو مع اصحابكم وحبابكم. مازال ما يعني مازال عاد ما صورتش الفيديوهات جداد، هادو فيديوهات اللي صورت في المغرب وما كنتش كنحطهم. انا كنت مركزه على ال vacances ديالي وعلى الاستراحة ديالي. المهم يلا بديت دابا نهار الاربعاء اللي فات اللي بديت الخدمة ديالي اول يوم. خديت واحد الراحة زوينة وراحة طويلة بزاف. نتمنى ان شاء الله تكونوا حتى نتوما ارتحيتوا في هذا الصيف هذا اللي فات، الحمد لله وشكروا لله ملي تفتحوا الابواب والناس دابا كيمشيو ويجيو، وبدات الحالة كترجع لطبيعتها. نتمنى ان شاء الله يا ربي في هذا اليوم الجمعة ترحم على الاموات انا وتبارك في اللي على قيد الحياة واحبابنا واصدقاء والعائلة ديالنا. ونتمنى لكم ان شاء الله فرجه ممتعة، ونخليكم مع الفيديو حتى الاخير ان شاء الله. نتمنى يعجبكم ومن بعد نرجع لكم ان شاء الله. شحال زوينة هاد الباركي، زوين بزاف والبروديه في العشية. الناس كيجيو هنايا كيتساراو مع بعضياتهم مع ولادهم. الرجله كي دايرة هنايا في الجرده. شفنا ها عندنا الشاشة رشنا رشاتني. كتبعني. هنايا دزنا على سميتو على الحدود ديال الجزائر مع الطريق. شحال يعني تبدل بزاف على هذيك المرة اللي مشيت تما. مشينا للحدود، يعني غير كنشوفوا صافي. اما الحدود راه تسد، كاينين restaurant كنا كنمشيو ناكلو تما، يعني في حدا الحدود كاينين restaurant وكاينين المسابح ديال الاطفال، وكاينين الملاعب، وكاينين القاعات ديال الافراح، شي 3 ولا 4 على الحدود تما. المناظر زوينة بزاف، يعني شوفوا كيفاش الناس غير كيصوروا كيرجعوا واحد الرهبة اللي عليها. والله العظيم يا ريت يحلوا الحدود ويرجعوا كيف ما كانوا في الاول يا ربي. نتمنى ان شاء الله يا ربي في المستقبل يحلوا الحدود الجزائر مع المغرب ويكونوا مع بعضياتهم مزيانين بحال الاول. المهم درنا غير واحد الدورة وكانت في العشية، يعني ما مشيناش تغدينا، كل مرة كنا كنمشي نتغداو تما، ديك المرة لا. ورجعنا مشينا شربنا القهوة وصافي ورجعنا للدار. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو.